السلام عليكم. في الفيديو الثانية بالنسبة لي زيبربول اللي غنشوفو فيها لو كا جينيرال ديال لي زيبربول. نصاوبو لا فونكسيون اف دو اكس اللي كتساوي ا اكس زائد بي على سي اكس زائد دي. هاد لي فونكسيون تيب دو فونكسيون كيتسمى لي فونكسيون هولوموغرافيك. دونك هاد لا فونكسيون باش تكون شنو اللي خص عليها؟ خص اول حاجة سي يكون تيخالف زيرو، حيت كان سي كيساوي زيرو غتولي فونكسيون افين، تولي عندك ا اكس على دي زائد بي على دي اللي هي فونكسيون افين، لا كوب تيكون دروت. الحاجة الثانية خص يكون عندنا ا دي موان بي سي خصو يخالف زيرو. الا كانت ا دي كتساوي بي سي لا فونكسيون غتكون كونستانت وغتساوي لنا بي على دي وغتساوي لنا ا على سي. دونك لي دو كونديسيون اللي عندنا هما هادو. غادي نستنتجو بالنسبه لاكورب ديال هاد لا فونكسيون، غادي نستنتجو من لاكورب ديال لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على شكل جي دو اكس كتساوي بي على اكس. نلاحظوا بلي لاكورب ديال هادي راه هو نفسو هذا، فقط كاين واحد ترانسلاسيون بيناتهم. دونك شنو غنديرو باش نستنتجو؟ غادي نحاولو الشكل ديال هادي غنبدلوه. دونك اول حاجه غنحطوها بعدا هي دي اف. دي اف خصنا سي اكس زائد دي كتساوي زيرو، خص تخالف زيرو، يعني خص اكس تخالف ناقص دي على سي. دونك مجموع التعريف هي ناقص هي ار بريفي دو موان دي سور سي، اللي نكتبوه على شكل دي زانترفال من موان لانفيني حتى لموان دي سور سي، ومن موان دي سور سي حتى بلوس لانفيني. دابا نشوفو كيفاش موديفيكاسيون غنديرو الفونكسيون هادي. غنحاولو نحيدو الاكس من الفوق باش نتولي بحال هادي. دونك عندنا ا دو اكس زائد بي على سي اكس زائد دي. خصنا نجيبو سي اكس زائد دي الفوق. شنو غنديرو باش نديرو سي؟ غنحاولو نعملو ب ا مقسومة على سي، وغتولي عندنا سي دو اكس. باش نحصلو على سي دو اكس الفوق كنعملو ب ا وكنقسمو على سي باش جاتنا سي هنا، وخصنا تكون عندنا دي حتى هي هنايا. دونك غنزيدو دي باش نحصلو على نفس الواقع. دونك شنو زدنا؟ راه زدنا فاش عملت بالدي راه زدت بحال اللي زدت ا على سي زائد دي، هادي ما كانتش عندي، دونك خصني نقصها، وهاد بي ديجا كانت عندي. دونك لا فونكسيون تولي دونك هات عندنا سي اكس زائد دي غادي نختزلوها مع هادي، غتبقى ليا ا مقسوم على سي زائد سي اكس زائد دي، وهنا ناقص ا دي على سي زائد بي. غنكملو الكالكول. دونك عندنا هنايا ا مقسوم على سي زائد هنا غادي نحاولو نحيدو السي من هنايا، دونك نعملو بالسي تولي لنا اكس زائد دي على سي، والفوق عاوتاني نعملو بواحد على سي، ولا نعملو بناقص واحد على سي، غتولي عندنا هي ا دي ناقص بي سي. دونك اف دو اكس غتساوي لنا ا مقسوم على سي زائد هنا ناقص واحد على سي او كاري، وهنا واحد دلتا و اكس زائد دي على سي افيك دلتا. دلتا هي ا دي ناقص بي سي، ا دي ناقص بي سي اللي ممكن نشكل على شكل ديتيرمينو ا سي بي دي، هي ا دي ناقص بي سي. دونك نلاحظ الى وضعنا كونت ا هي ا على سي،
ودرنا الفا هي ناقص دي على سي، ووضعنا بي هي ناقص واحد على سي او كاري دلتا. دونك كنلاحظو بلي الاشاره ديال بي هي عكس اشاره دلتا، حيت سي او كاري توجور بوزيتيف. دابا شنو عندنا؟ لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي ا زائد بي مقسومه على اكس ناقص الفا. على سي هي ا ناقص واحد على سي او كاري دلتا هي بي، و اكس زائد دي على سي راه هي اكس ناقص الفا، حيت الفا هي ناقص دي على سي. إلا اعتبرنا لا فونكسيون جي دو اكس كتساوي بي مقسوم على اكس، شنو العلاقة بين اف و جي؟ العلاقة هي كالتالي: اف دو اكس كتساوي ا، وهنايا عندنا هي بي مقسوم على اكس ناقص الفا، دونك هنا غنحسبو جي ديال اكس ناقص الفا، دونك هي جي ديال اكس ناقص الفا. دابا شنو عندنا اف كتساوي جي ديال اكس ناقص الفا زائد واحد ا، وبالتالي لاكورب ديال سي اف يمكن نحصلو عليه في اون ترانسلاسيون ديال سي جي دو فيكتور. دونك سي اف est obtenu par une translation de CG de vecteur. عندنا ناقص الفا، غنديرو الناقص ناقص الفا اللي هي الفا اي زائد ا جي. دونك لاكورب ديال بي على اكس راه شفنا كيفاش كيترسم. دونك باش نرسمو ديال اف كنديرو ترانسلاسيون، تنكتبو على الشكل هذا وكنديرو ترانسلاسيون. دابا حنا ما نبقاش نقول اشاك فوا نديرو ترانسلاسيون كامله، لا غنجيو غنحاولو نحدو لي زيليمون ديال لاكورب سي اف ونرسموه مباشره. اول حاجه نحدو لاكس. دونك حنا اللي فهمنا هو ان لاكورب ديال اف راه ان ايبربول، غنحدو لي زيليمون ديالو. كاين لو سونتر ديالو اللي هو اوميغا، لو سونتر اوميغا كنحدوه جوج حوايج. كاين فين كاين عدم ناقص دي على سي، وكاين ا على سي. لا فونكسيون اف هي هادي ا اكس زائد بي على سي اكس زائد دي. السونتر دو سيميتري ولا لوريجين هو ناقص دي على سي فين كاين عدم المقام، دونك هذيك اللي حيدنا هنا، دونك غتكون هي هادي. وبالنسبه لوردوني كنديرو ا مقسومه على سي. وعندنا دو زاكس، عندنا لاكس هو الاول ناقص دي على سي، ولاكس الثاني ليكواسيون ديالو هي إكغا كتساوي ا على سي. دابا عندنا جوج حالات، هو بالنسبه للاشاره ديال بي عندنا بي كتساوي ناقص واحد على الفا او كاري دلتا. دونك شنو كنا شفنا في القبل؟ كنا بالنسبه لا فونكسيون شيدو اكس بي على اكس كنا درسنا الاشاره ديالها. الا كان بي بوزيتيف لا فونكسيون ديكرواسونت، كان نيجاتيف فونكسيون كرواسونت. هنا قلنا باللي اف و جي راه كاين عندهم نفس لاكورب في اون ترانسلاسيون، وبالتالي هذاك الشرط اللي كان على بي ممكن نديرو على اف حتى هو نفس الحاجه. وبالتالي غنديرو سي بي اي بوزيتيف غتكون عندنا هنايا اكس، هنايا اف موان لانفيني بلس لانفيني،
هنا ناقص دي مقسوم على سي. لا فونكسيون ني با ديفيني في موان دي سور سي. الا كان بي بوزيتيف غتكون ديكرواسونت. بالنسبة لاكورب كنرسموه بهاد الطريقة. دونك عندنا غوبير هو هذا، غنحدو اول حاجة كنحدو لاكس هو هذا، نفترضو ان هاد اوميغا جاتنا هنايا، نرسمو هاد لي دغوات هذا وهذا. دونك هنا راه عندنا ناقص تي على سي وهنا عندنا ا على سي. دونك غنرسمو هاد الجوج هادو. دونك عندنا هنايا لاكوب كيجي بهاد الشكل هذا. قبل كان ديال الجي كيجي من هنايا كيكون لاكس دو سيمتري هو او. دابا لاكس سيمتري هذا هو اوميغا. دونك لاكوب كيجي في هاد الشيء هذيك بحال هاد اللي درنا هنايا غنكحزو هنايا. وهنايا اوميغا. لي دو بوان اسونسيال اللي خصنا نرسمو ردو بال هما هادو، هما لانترسيكسيون افيك لاكس دي زابسيس et l'intersection avec l'axe des ordonnées. بالنسبة لاكس دي زوردوني دائما كتكون هو ليماج، هذه هو ليماج دو زيرو. ليماج دو زيرو غتكون هي بي على دي. دونك هاد البوان راه هي بي مقسومة على دي. هادي هي فين كتنعدم اف دو اكس. اف دو اكس فين كتنعدم في ناقص بي على ا. ناقص بي على ا هذا لا كانت بي بوزيتيف. دابا الا كانت بي نيجاتيف عندنا هنايا موال انفيني ناقص تي على سي بلوس لانفيني وهنايا اف. لا فونكسيون كتكون كرواسونت ني با ديفيني هنا. لا كورب تا هو نفس الطريقة. هنايا غوبير اورتوغونال ولا اورتونومي احسن. كنشوفو فين كاينه اوميغا. فردو مثلا اوميغا كانت هنايا. دونك هنا عندنا دو دغوات لي زاكس كنرسموهم. هذه هي اوميغا. الا كانت بي نيجاتيف لاحظنا باللي لاكورب تيكون في الاول كان تيجينا هنايا من هاد الجهه ومن هاد الجهه. بالنسبه لهادي نفس الحاجه، حتى هو غيجي لاكورب غيجي من هنا. دونك مكيبقاش داك لادروات وكيجي. وهذه هي اوميغا. الاول كان كيجي من هاد الجهه كنرسمو اوميغا. هاد لي زاكس كنحدو اوميغا بهاد الطريقه هادي. ها هي اوميغا هنايا. الا كانت هاد بي بوزيتيف غتكون طابلو دو فارياسيون هذا لي كورب تيكون بهاد الشكل هذا. الا كان بي نيجاتيف كنرسمو عاوتاني اوميغا هنا. لا من بي كيجي لا فونكسيون كرواسونت اوميغا باش كيتحدد عندنا هنا قلنا ناقص دي على سي. باش تعقلوا على ناقص دي على سي هو في لا فونكسيون ني با ديفيني. راه هنايا هاد لو بوين هادي ما عندهاش ايماج. دونك هي لابسيس ديال اوميغا. بالنسبه لوردوني هو ا على سي. هاد الكوفيسيون اللي كاين حدا اكس الفوق مقسوم على الكوفيسيون اللي كاين على اكس لتحت تيجينا هو هنا. دونك هادي ناقص دي على سي وهاد البوان هي ا مقسوم على سي. بالنسبه للانترسيكسيون افيك لي زاكس دو روبير، l'intersection avec l'axe des abscisses هو فين la fonction s'annule. La fonction s'annule toujours sur moins b sur a.
وهنا ليماج دو زيرو اللي هي بي على دي. هادشي راه ماشي كيتحفظ، راه غير في لوكاجين. اما فاش تكون اكزامبل راه كتعرف فين كتنعدم، فين خصك تكون عارفين شنو كتعني ان فوقاش كتصانيولا وفوقاش كتاخد شنو هي ليماج دو زيرو. هادو راه حتى هما مكيتحفظوش على حساب الفونكسيون اللي عندك. دونك نعاود، عندنا اوميغا كنحسبوه هو هذا، عندنا بي هو اما كنحفظوه بطريقه نقولوا هو ناقص، لهنا ماشي الفا، هنا سي ناقص واحد على سي او كاري دلتا، ودلتا راه هو ديتيرمينو ديال ا سي، هو ناقص واحد على سي او كاري، هنا ا سي بي دي ا دي موان بي سي، هنا سي او كاري. دونك نقدر نشوفو غير الاشاره ديال هاد ا دي و بي سي. الا كان هاد دلتا، لكن هاد دلتا بوزيتيف، المهم دلتا راه بير عندو نفس الاشاره مختلفين. دونك نتيهم، ولا كان بي نيجاتيف ديكرواسون ديكرواسون، كان بي بوزيتيف ديكرواسون ديكرواسون، كان نيجاتيف كرواسون كرواسون. اما كنحفظوا هادو او دائما كنحاولوا نكتبوا لا فونكسيون على الشكل اللي درنا قبيلات. كل اكزامبل باش ما نحفظوش، كل اكزامبل الا كانوا ا و بي و سي ارقام كنعاودوا نحدوا ا و بي و سي، كنعاودوا الكالكول. هاد الكالكول اللي درت هنايا كيتعاود يدير، دونك ما تحتاجوش حتى تلقاو هاد لا فورم هادي. وانطلاقا من هاد لا فورم زائد نحدو، غادي تحدو، غيجينا بالنسبه لاوميغا راه كيجي هو الفا الفا و اوميغا راه هو الفا وبالنسبه لي زاكس راه هما هادو، كاين اكس ناقص تي على تساوي اكس ناقص تي على سي، و ايكغيك هو على سي. لي ضغوات اللي اون باراليل مع لاكس مع لي زاكس دو روبير وكيمروا من اوميغا. بالنسبه لاكوب هو هكا وهكا او من هاد الجهه على حساب ديك اشاره بي هذه اللي كتكون هنايا. دونك هنا دائما زائد، وكنشوفوا اشاره هنا وهنا اكس ناقص الفا، وكنشوفوا هاد الاشاره ديال بي هي اللي كتحدد لنا لاكوب منين كيدوز. هنا اللي خصنا الامور الاساسيه فاش يكون فونكسيون اوموغرافيك هو لانترسيكسيون افيك لي زاكس دو روبير، هاد لو بوين هادي وهادي هنا وهنا. وكنشوفوا اوميغا فين كاين، غتكون هنا على حساب. وديك الساعات اشاره ديال بي كتعطينا طابلو الفارياسيون، وكتعطينا لاكوب واش غيكون من هذا الشكل ولا من هذا الشكل. والسلام عليكم ورحمه الله.